بسم الله الرحمن الرحيم. آية نمبر start. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك عوان بين ذلك ففعلوا ما تؤمرون ففعلوا ما تؤمرون قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك ففعلوا ما تؤمرون.